السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتكم وقناتنا أنوار برو. اصدقائي ديالي، في هذا الفيديو غادي نشوفوا اليوم التحركات ديال اشرف حكيمي مع الفريق ديال باريس سان جيرمان. اليوم قدم واحد ال assist ما شاء الله تبارك الله. اشرف حكيمي كيبرهن للعالم بانه احسن مدافع واحسن ظهير ايمن في العالم، وراكم شفتوا بيب غوارديولا كيفاش شكروهم في اخر مباراة ضد السيتي. اصدقاء ديالي، الفريق خليتو منتصر، شوفوا التحركات ديالو وشوفوا حكموا واعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. كنتمنى كل واحد فيكم شاف الفيديو شجعنا بواحد like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقاء ديالي، بدون اطاله عليكم، اصدقائي خوتي المغاربة العزاز، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. كيف جاكم الاداء ديال اشرف حكيمي، خصوصا الناس اللي تفرجوا في الماتش مباشرة؟ واليوم اصلا كانوا المباريات كلشي لعب، الريال لعبه، البارسا لعبه، باريس سان جيرمان لعبه، السيتي لعبه، العالم كله كان لعب اليوم. المهم خلاصه القول، كنتمنى تعطيونا الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لنا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي تحركونا داك ال like وتبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جون انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة ما فيها باس، خوتي المغاربة العزاز، راه اكثر ديال الناس كيشوفوا الفيديوهات ديالنا و70% ما مشتركينش في القناة، ما فيها باس. اي واحد فيكم ما مشتركش في القناة شارك في القناة وفعل زر ديال الجرس باش توصلوا دائما بجديدنا. تهلاو ليا في راسكم بزاف. كيف العادة كان معاكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.